بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن في الحصة الخامسة عشر من الدورة التكوينية في تعلم أساسيات برنامج جيوجبرا. هذه الحصة بعنوان لو نومبر ديريفي et son interprétation géométrique، العدد المشتق والتأويل الهندسي. إذن في هذه الحصة غادي نشوفوا كومون ميتر اون ايفيدونس لو نومبر ديريفي، انا لابروش ديال لو نومبر ديريفي بالنسبة لي كلاس ديال بروميير اني باك سيونس. غادي نشوفوا ليكزامبل سور اكس كاري ونشوفوا لانتربريتاسيون جيومتريك، يعني التأويل الهندسي ديال العدد المشتق. كومون جيوجبرا يمكننا نستعملوه كوم ابروش ولا كوم اوتي ديداكتيك بور لابروش ديال لو نومبر ديريفي. Pour le deuxième fichier, غادي نشوفوا la fonction dérivée et la tangente à la courbe CF، يعني كيفاش العلاقة بين la fonction dérivée و la fonction f. Donc غادي نشوفوا le premier fichier اللي كيتكلم على le nombre dérivé و puis l'interprétation géométrique. Bon كما في هذا الفيشي غادي نشوفوا دونك لا فونكسيون اكس كاري. فوالا لا كورب دو لا فونكسيون اكس كاري. عندنا ان بوان ام، عندنا ان بوان ا فيكس دو كوردوني 1 1. غادي نشوفوا لو نومبر ديريفي ديال لا فونكسيون اف او بوان 1. غادي نشوفوا ان بوان ام موبيل سور سي اف ام، لو بوان ام دو كوردوني اكس واي et la droite AM. غادي نشوفوا quand x tend vers 1 غادي نشوفوا بان هاد لو رابور لو taux de variation يعني il tend vers 1. يعني la limite de ce rapport c'est quoi lorsque x tend vers 1. اذا خدينا واحد الكورسور، ان كورسور اللي غادي هو بالنسبه للA، بالنسبه للA غادي يكون في الانترفال اونتر 0 2 lorsque x tend vers 1 سواء من الدروات ولا ما غوش. اكس هنايا غادي نشوفوا بان ستان بوان، هذا ستان بوان، ولكن حنايا بالنسبه لا فيغور كنعتبروه هو لابسيس دو بوان ام و ايكغيك لوردوني دو بوان ام. بالنسبه لهاد لي بوانتيي كيفاش نديروهم، كنا درنا واحد ليكزومبل في لا سيونس 7 كومون كريي ان اوتي اون جيوجبرا، لان ما كاينش واحد لوتي اللي كيعطينا هذا، ضروري خصك ترسم لي بيربونديكولار ولي سيغمون بوي اون بوانتيي. دونك في لا سيونس 7 كومون كريي ان اوتي، خدينا هذا ليكزومبل هذا. il suffit de cliquer sur le point M pour باش يتراسي هاد لي بوانتيات، يعني لابسيس اوردوني بالنسبه للشيء لو بوان ا. تقدروا تشوفوا لا سيونس 7 باش يمكن لك مباشره غير تكليكي على لو بوان ام يعطيك هاد لي دو سيغمون اون بوانتيي. بون غادي نشوفوا لورسك اكس طون فيغ ا 1 نشوفوا هاد لو رابور طون فيغ 1. دونك غادي نانيميو لو كورسور نشوفوا لورسك اكس طون فيغ 1 نشوفوا لو بوان ام، كتلاحظوا بان طون فيغ ا. دونك بالنسبه لهاد لو رابور كتلاحظوا il s'approche. Voilà, il s'approche de 2 ومن بعد غادي يتسيلواني عاوتاني. دونك نقدروا نديروا ادروات تاع غوش هنايا، بالنسبه درنا غير لادروات، ولكن غادي نشوفوا بان نقدروا نديروا ادروات تاع غوش سي لا ميم شوز. دونك لورسكو اكس طون فيغ 1 غادي نلاحظوا بان هذا لو رابور هذا il طون فيغ 2، وهذا 2 هو لو نومبر ديريفي ديال لا فونكسيون اكس كاري في لو بوان 1. دونك هنايا نقدروا نشوفوا نديروا لاغرونديسمون في هذا هنايا باش نشوفوا. دونك لاغرونديسمون باش نشوفوا بان لا فونكسيون لا كورب ديال لا فونكسيون نقدروا نزيدوا ناغروندي باش نشوفوا بان هاد لا كورب مع هاد لا دروات هادي لورسك اكس طون فيغ 1 كتكون لا كورب كونفوندي مع هاد لا دروات وفوازيناج ديال هاد لو بوان، يعني فوازيناج دو اكس ايكال 1. سا فو دير كون اكس طون فيغ 1 هاد لا دروات غادي تولي هي لا طونجونت ديال لا كورب او بوان 1 او بوان 1، و ليكواسيون ديالها غادي تكون كوفيسيون ديريكتور دو 2 و كي باس بار لو بوان 1. دونك غادي يكون عندها ليكواسيون ديالها هي ايكغيك ايتيغال ا 2 اكس موان 1. دونك نقدروا نتراسيو هاد لا طونجونت. فوالا هاد لا طونجونت او بوان ا داكور سي فوالا هاد لا طونجونت هادي
دونك نقدروا نديروها بان اوتر اون اوتر كولور. دونك بالنسبه لا كولور دونك نديروها بهاد لا كولور فوالا. Donc, تلاحظوا بأن هذا الضربة تاع M, lorsque X tend vers A, le point M tend vers le point A, ou la droite tend vers la tangente qui a pour équation 2x moins 1. Donc, au voisinage du point A, au voisinage de le point, la courbe et la tangente sont confondues. Donc, on a une approximation de la fonction x carré par une fonction affine liée à 2x moins 1. وشفنا هذا الشيء جيومتريكمون. نقدروا نشوفوه يعني numériquement en utilisant le tableur. Donc, le tableur, lorsque x tend vers 1, on peut approcher le x carré par la fonction a affine de x moins 1. Yani le carré de x, lorsque x est proche de 1, c'est approximation, les valeurs approchées, on a x carré de x moins 1. Donc, on va le tableur, التابلور عندنا هنايا لا كولون كي اكس، هنايا اكس كاري، هنا 2 اكس موان. دونك انا دي فالور كي سابروش دو 1 ا دروات ولا ا غوش. وكنلاحظوا بان نقدروا نديروا عندنا دو شيفر ابري لا فيرغول، نقدروا نديروا 3 او اكثر. يسوفي كنمشيو هنايا بروبريتي، هنا نمشيو لي بروبريتي ونختاروا هنا لو نومبر دو شيفر ابري لا فيرغول. فوالا. Donc, comme je vous l'ai la première colonne, on a x, la deuxième colonne x carré, et la troisième colonne, la fonction affine de x moins 1. Quand lorsque x s'approche de 1, lorsque x s'approche de 1, on a x carré ou de Triben ne sont pas égaux, mais une valeur approchée de x carré, il y a 2x moins 1. D'ailleurs, on a 3 ou 4 chiffres après la virgule, l'approximation, il n'y a pas l'égalité entre les deux. Pour bien voir, il faut faire 3 ou 4 chiffres après la virgule. Donc, numériquement, on peut donner une approximation de x carré pour la fonction affine qui est à 2x moins 1. وهنايا جيومتري. دونك غادي نشوفوا كيفاش غادي نصاوبوا هذا الشيء. دونك فوالا غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا لهاد لو فيشي، غادي نعاودوا له من الاول. دونك شنو قلنا؟ عندنا لا فونكسيون اف لي اكس. دونك اف لي اكس est égal à x carré. Voilà x carré. عندنا un point A fixe, donc c'est le point A de coordonnées 1, 1, virgule. Donc c'est 1,1, le point A. كما قلت لكم donc عندنا un point M، عندنا نديرو le curseur، un curseur A. Bon, بالنسبة l'intervalle donc moins 1 par exemple tel 2. Voilà, l'incrémente 0,001. La vitesse باش تكون شوية lente نديرو 0,5 pour bien voir lorsque x tend vers 1. Donc voilà le curseur ديالنا. Voilà, هنايا. Voilà. Bon, غادي ناخدو un point M. Donc le point M de coordonnées. Donc, on va sur la courbe, donc de coordonnées A, de coordonnées d'abscisse A, et d'ordonnées F de A. Voilà le point M sur la courbe de la fonction CF. Bon, بالنسبة للكوردوني ديال اكس و ايكغيك، بالنسبة لاكس و ايكغيك كما قلت لكم عندنا هنايا واحد ليكون اللي كنا زدناه لوغسك بالنسبة كومون كريي ان اوتي في جيوجيبرا. هذا اللي كتكليكي عليه، بمجرد ما كتكليكي على لو بوان ام كيعطيك هاد لي بوانتيي باش يمكن لك دير لابسيس و لوردوني.
نفس الشيء بالنسبه لو بوان ا كتلاحظوا. دونك هذا في لا سيونس 7 نقدروا نرجعوا في لا سيونس 7 ونعرفوا كيفاش درنا كريينا هذا لوبجي في جيوجيبرا. يفو نقدروا دائما نكرييو ان اوبجي بيرسونيل يعني في جيوجيبرا. دونك بالنسبه للانترسيكسيون هنايا غادي نديروا الانترسيكسيون سي بين هاد لو سيغمون وبين هنايا غادي يكون هو نسميوه اكس لو بوان. دونك سي بوان اكس رونومي اكس. اكس ما يمكنناش نديروه صغير لان ما غاديش يقبلنا جيوجيبرا باش نديروه اكس صغير. دونك خصنا نديرو اكس ماجوسكول. فوالا. دونك بالنسبه للانترسيكسيون ديال ديال لاكس ديزوردوني مع هاد لو سيغمون هو y égal à f de x. Donc on va renommer ce point en y, toujours y majuscule. Voilà. Donc x شنو هما لي كوردوني ديالو هما غادي يكونوا a 0. دونك تلاحظوا فوالا لورسكو دونك غادي نتراسيو لا دروات a m. هاي لا دروات a m. فوالا نقدروا نديروها دي كولور نشوفوها مزيان. فوالا. دونك شنو عندنا لا بونت ديال هاد لا دروات هو لو رابور اللي شفناه هو اف دو اكس موان اف دو 1 سور اكس موان 1. دونك لا بونت شنو هي؟ غادي نمشيو هنايا ليكون ديال لا بونت ونديرو نكليكيو على لا دروات. هاد لا بونت هي لو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا دروات ا ام. وغادي نكتبو لو تكست اللي شفناه. دونك غادي نديرو بالنسبه لو تكست. دونك شنو هو دونك غادي نديرو لي فورميل لاتكس. دونك عندنا اون فراكسيون ا في النيميراتور عندنا اف دو اكس موان اف دو 1 وفي الدينوميناتور عندنا اكس موان 1 est égal à la pente égal le coefficient directeur ديال هاد لا دروات ا ام. دونك نمشيو هنايا نختاروا لا بونت ديالنا. لا بونت هي هادي. فوالا هي لا بونت اللي هي هادي. دونك هي لا بونت هي لو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا بونت. دونك نديروه بشي لون. دونك هنايا نحاولو نديرو المويان نديرو لا كولور باش تبان مزيان. دونك نديرو هكا نديرو كاع. فوالا. دونك كتلاحظوا بان غادي نشوفوا لورسكو اكس طون فيغ 1. لورسكو اكس طون فيغ 1 غادي نانيميو هاد الكورسور هذا. انيميو نديرو لانيماسيون ديال الكورسور. دونك غادي نشوفوا لورسكو اكس طون فيغ 1 نشوفوا هاد لو رابور كما شفنا سابقا. غادي يكون اكس طون فيغ 1 هاد لو رابور طون فيغ 2 سواء على لا غوش ولا على لا دروات. وهذا هو لو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا دروات. دونك كتلاحظوا بان عندنا هنايا 3 شيفر ابري لا فيرغول. دونك هنايا لورسك اكس طون فيغ 1 à gauche. Donc ce rapport il va tendre vers 2. 2 هو le coefficient directeur ديال هاد دروات اللي هو le nombre dérivé de la fonction f au point 1. دونك هنايا بطبيعة الحال نقدروا نرسموا لا طونجونت ديريكت ديال لا فونكسيون. لا طونجونت ديال لا فونكسيون ديال سي اف او بوان 1. دونك نمشيو هنايا نرسموا لا طونجونت. دونك طونجونت ديال هاد لاكور سي اف او بوان 1 هي هادي. دونك نقدروا نديروها بيون اوتر كولور. فوالا لا طونجونت. دونك ليكواسيون ديال لا طونجونت هادي نقدروا دونك نسميوها تي مثلا نديرو نومي تي باش نشوفوا ليكواسيون. باش نكتبها هنا يسوفي نشد هاد هنايا نشد هاد ليكواسيون هنايا. فوالا هي. دونك لا طونجونت او بوان 1 ديكواسيون y est égal à 2x موان. نشد هنا ونجرها لا فوي دو ترافاي. إذا كتلاحظوا لورسكو x طون فيغ 1 دونك هاد لا دروات ا ام طون فيغ لا طونجونت دو كوفيسيون ديريكتور 2 اللي هو لو نومبر ديريفي ديال لا فونكسيون f au point 1.
دونك هذه لا نوسيون ديال لو نومبر ديريفي. نيميريكمون كيما شفنا في الطابلور، اذا غادي نشوفوا في الطابلور، اذا غادي نمشيو هنايا باش نكليكيو على الطابلور بور افيشي لو طابلور هنايا. اذا في لا بروميير كولون نديرو اكس، لا دوزيام كولون نديرو اكس كاري، وفي لا تروازيام كولون نديرو لا فونكسيون افين 2x moins 1، approximation de la fonction f au point 1. Donc هنايا غادي ناخدو دي فالور ابروشي لا فونكسيون 0,91. دونك غادي ناكريمونتيو ب 0,01. دونك هنا غادي نديرو ايكال لا كاز اللي قبل بلس 0,01 مثلا. فوالا. دونك باش هاد لا فورميل نقلوها لي زوت سيلول يكون بحال داكشي ديال ليكسل. اذا يكون عندي هذاك روا بلس هنايا كحنا، ونجر هنايا باش فوالا، باش لا سيلول كتكون شاك سيلول هي لا سيلول اللي قبلها بلس 0,0. دونك نفس الشيء بالنسبه الاكس كاري. اكس كاري سي كوا؟ سي هاد لا سيلول، هاد لا سيلول A2 او كاري، نديرو اونتر. وهاد لا فورمول اللي عندي هنايا نيطونديها بالنسبه لي زوتر سيلول بنفس الطريقه. فوالا. هنا عندنا اكس، هنا عندنا اكس كاري، هنا 2x moins 1. دونك ايتيكال هاد اكس، نكليكي على اكس 2 بلس 2 بوان اكس moins 1 اونتر. étendez هاد لا فورمول بالنسبه لي زوتر فوالا. فوالا عندنا اكس كاري، عندنا 2x moins 1. دونك كتلاحظوا بان لورسك اكس طون فيغ 1، لورسك اكس إلي بروش دو 1 مثلا، ناخذوا هاد فوالا هادو هنايا لي بروش، كتلاحظوا بان بالنسبه لاكس كاري اكس كاري و 2x moins 1 تقريبا دي فالور ابروشي. هنايا عندنا غير دو شيفر ابري لا فيرغول، ما كاينش ليغاليتي كما كتلاحظوا، ولكن كاين اون ابروكسيماسيون دو اكس كاري بار لا فونكسيون افين 2x moins 1. نقدروا نشوفوها مزيان في هذا الطابلو. دونك نشوفوا الدوزيام اكزومبل. فوالا لو دوزيام اكزومبل عندنا فونكسيون x au cube moins 3x plus 1. شنو عندنا هنا؟ عندنا ان بوين ليبر سور لا كورب سي اف كي سو ديبلاس سور هاد لا كورب، وغادي نشوفو اشاك بوين عندنا اون طونجونت افيك اون بونت اللي هي لو نومبر ديريفي كيما شفنا. و ليكواسيون ديال لا طونجونت بطبيعه الحال كتغير بالتغيير ديال لو بوين ا سور لو هذا. دونك عندنا مثلا هنايا اشاك بوين اكس عنده اف بريم سي لو نومبر ديريفي اللي هو لا بونت ديال هاد لا دروات. دونك سي تو. دونك كيفاش غادي دونك هنايا كما كتلاحظوا انيميو هاد البوين الكورسور بوين ا، كتلاحظوا بان اشاك بوين عندنا اون طونجونت اللي عندنا ليكواسيون ديالها، عندنا لا بونت ديال هاد لا دروات هي لو نومبر ديريفي. فوالا لا طونجونت هي هادي. فوالا. دونك هنايا مثلا عندنا لو نومبر ديريفي اي نول باسكو لا طونجونت اي هوريزونتال. هنايا راك كتشوفوا كرواسونت لو نومبر ديريفي بوزيتيف، هنا دي كرواسونت كتشوف لو نومبر ديريفي الي نيجاتيف. دونك غادي نشوفوا كيفاش نديروا لهاد فوالا. غادي نشوفوا دونك عندنا اف دي اكس اللي عندنا دونك سي اكس او كيوب دونك موان 3x بلس 1. دونك ما عندناش نديرو ايكال هنايا. فوالا ايكال فوالا لا فونكسيون اللي عندنا هنايا هي هادي. دونك بور لو بوين ليبر سور لو كورب سي اف عندنا جوج ديال الطرق. نقدر ناخد لو بوين ا ديريكتلي ان اوبجي مثلا ونحطوه في ولكن باش يمكننا نتحكموا في مثلا في لانيماسيون ديال الكورسور، لان واخا غادي دير بوين ا مثلا بوين سور ان اوبجي كيعطيك هنا ان كورسور. دونك هاد الكورسور باش نتحكموا فيه مزيان خصنا نديروه حنايا. فوالا. دونك سي سامبل. دونك كريو ان كورسور نتحكموا فيه حنايا، مثلا نديرو اونتر موان 2، ما غاديش يكون موان 5 بزاف، دونك موان 2 مثلا،
والانكريمون سي 0 مثلا 0.001 وحتى بالنسبه للانيماسيون تكون شويه كورت باش تبان مزيان 0.5. دونك فوالا. ومن بعد نديرو لو بوان ا. لو بوان ا سي كوا؟ سي لو بوان دابسيس هاد الكورسور والوردوني ديالو هو اف لي ا. Donc, on va F les A. Le point A, il est sur, voilà, il est sur la courbe CF. Il faut toujours échapper, il faut tout l'améliorer. Donc, voilà, le point A. Donc, on va tracer la tangente, la courbe CF au point A, la tangente, là, de la courbe, un point, voilà, de la tangente. ونقدروا نديروها بأون اوتر كولور. فوالا لا كولور، الكولور باش تكون فوالا. دونك غنديرو لا بونت ديال هاد لا دروات سي لو نومبر ديريفي. دونك غنمشيو هنايا لا بونت، يسوفي دو برون لو تيب بونت اي كليكي سور لا دروات. فوالا لا بونت نقدروا مثلا نسميوها ا، نقدروا نبدلوا لها السميه نديروها بي مثلا. دونك رونومي اون بي. اوكي. دونك لوغسكو انيمي هاد الكورسور هذا كتلاحظوا بان عندنا اشاك بوان عندنا لا طونجونت لا كور، وعندنا هذا هو لو نومبر ديريفي. دونك اشاك بوان ديال كيما نقولوا اشاك بوان اون ا اون طونجونت. دونك بالنسبه لي تكست ديناميك كما شفنا، دونك عندنا لو تكست. Le premier texte, c'est l'équation de la tangente. Donc l'équation de la tangente, qui comme نقدروا نشوفوا l'équation de la tangente هي هذه، نقدروا رونوميوها مثلا اون تي، رونومي اون تي، رونومي اون تي. دونك غادي نكليكيو عليها ونجروها هنا باش تعطينا. دونك on va cliquer sur l'équation de la tangente ونجروها فين بغينا. ها هي لا طونجونت، ليكواسيون ديال لا طونجونت هي y égale méthode x plus 1 par exemple. وعندنا لوتر عندنا اف بريم. دونك عندنا لو تكست، عندنا اف بريم دو كوا فورمولا تكست. دونك نديرو اف بريم دولار نتاع ا، اف بريم دو ا. لا ماشي ا هنايا، ا ديال ا هو الكورسور ديال ا. فوالا غنلقى قوس. هادي ايتيكال ا كوا؟ ايتيكال ا لا بونت، ايتيكال ا بي، ايتيكال ا لا بونت ديال لا دروات. فوالا. دونك هنايا دونك نديرو مثلا نضربو هنا. Donc lorsque on a animé le curseur, تلاحظوا بأن كلشي كيتبدل هنايا. L'équation ديال la tangente f' de x égale le nombre dérivé هنايا هو la pente ديال هاد la tangente, etc. La fonction dérivée. Donc بهذه عندنا la fonction dérivée qui est pour tout x عندنا l'image ديال هو la pente ديال هاد la droite. Donc si on prend un point B, un point B, les coordonnées ديالو هما ناخذوا الاكس، هما الاكس في الدومين ديفينيسيون غادي ناخذوا l'abscisse de A, c'est-à-dire x entre parenthèses A. والوردوني غادي ناخذوه هو لو نومبر ديريفي، لو نومبر ديريفي هو لا بونت هو B. دونك لو بوان B كما كتلاحظوا هو هنايا. دونك لوrsque on anime اذن B lorsque A se déplace sur la courbe de CF, le B se déplace sur la courbe de la fonction dérivée. Pour bien voir la fonction dérivée, il suffit d'activer la trace de le point B. Afficher la trace au point B, voilà, on va animer le curseur. Lorsque A se déplace sur CF, B se déplace sur la courbe de la fonction dérivée. Je te donne la courbe de la fonction dérivée. Voilà, la fonction dérivée, la courbe d'Elha, c'est une parabole, donc c'est un polynôme de deuxième degré à la forme de ax carré plus bx plus c.
Donc, lorsque A se déplace sur la courbe de la fonction f, le B se déplace sur la courbe de la fonction dérivée. Voilà la courbe de la fonction dérivée. إذا نتمنى إن شاء الله قد استفدتم من هذه الحصة. إلى الحصة المقبلة بحول الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.